صباح الخير، عاملين ايه؟ شكلي كده هعملها الاسبوع ده وهنزل 2 فلوجز، واحد في وسط الاسبوع واحد يوم الجمعة، بناء على طلبكم والكومنتس الكتيرة اللي جاتلي ان انا اعمل فلوج عن السلبيات في الهجرة او في انجلترا. فالفلوج ده هيبقى عن السلبيات. اول حاجة سلبية ان الشمس طالعة والجو تلج. اكيد لا طبعا، انا هغير ونروح نفطر ونتكلم بره. لو تفتكروا قبل كده في فلوج قديم ذكرت ان انا سافرت من انجلترا لحد المغرب بالعربيه. كان نفسي ساعتها اكون بعمل فلوجز وكنت دونت الرحله كلها، بس كل اللي باقي من الرحله دي صور وذكريات. الرحله بدات لما فكرت انا وزوجتي ان احنا ناخد الاولاد ونسافر اي مكان بعيد بالعربيه، وكان ساعتها اكتر مكان حابين نزوره هو المغرب. مخططناش للرحله ولا حجزنا اي حاجه، خدنا الاولاد والعربيه وطلعنا على مدينه دوفر، ومن مدينه دوفر اخدنا العباره لفرنسا لمدينة كاليه. وصلنا بعد الفجر. أول ما العبارة وقفت أخدت العربية وكملت على الطريق. كنت عايز أقطع أكبر مسافة ممكنة عشان الرحلة ما تاخدش وقت كبير. وقفنا الساعة 12 الظهر في مدينة اسمها دي مانز في فرنسا. حجزنا أوتيل وقعدنا الليلة. خرجت أنا وحنين نتمشى نستكشف شوارع فرنسا، ورحنا جبنا أكل، وفي اليوم ده نمنا بدري وكملنا على الطريق تاني يوم بعد الفجر. السلبيات في انجلترا. خليني اقول لكم رأي الناس الاول وبعد كده اقول لكم رأي الناس في السلبيات اللي موجودة في انجلترا. من السلبيات المادية حاجة مثلا زي التاكس، الضرايب. انت كل ما بتشتغل اكتر وبتاخد فلوس اكتر كل ما بتدفع ضرايب اكتر. في ناس بتشتكي وبتقول ان الضرايب كتيرة جدا، في جزء كبير جدا من المرتب بتاعك بيروح للحكومة. حاجة كمان، انا مثلا دلوقتي كطالب ان شاء الله لما اتخرج واشتغل واول ما ابدأ اقبض 21,000 في السنة هبدأ أدفع الستودنت لون، يعني اللون اللي الحكومة دفعته للجامعة هبدأ أدفعه تاني بعد الدراسة. أول ما اشتغل المرتب هيطلع منه حاجتين، الستودنت لون وده رايح للحكومة، والتاكس ده برضو رايح للحكومة، فده هيأثر جامد على دخلي. إلا بقى طبعا لو أنا اشتغلت شغلانة كبيرة جدا فالفلوس اللي بتروح للحكومة دي مأثرتش معايا قوي، فساعتها الموضوع مش هيبقى مشكلة. كل المشاكل المادية دي أنا شخصيا ما بتتعبنيش، أو مش شايف إن هي دي الحاجة اللي هتوقف حياتك. او لما تقارنها بالايجابيات الكتير الموجودة ومستوى المعيشة ساعتها هتقول الحمد لله. انا شخصيا اللي بيتعبني بجد العامل النفسي او المعنوي. يمكن ده بقى مش انجلترا بس، ده في الهجرة عامة. وصلنا اسبانيا بعد العصر وقررنا ننام في العربية شوية. الاولاد ناموا بس بالنسبة لي انا كانت محاولة فاشلة. فضلت سايق لحد ما بقى فاضل ساعتين على مدينة تاريف، وهنا قررنا ناخد اوتيل وننام شويه، بس برضه كانت محاوله فاشله بالنسبه لي ان انام، لان انا كنت متحمس جدا ان اوصل المغرب، كنت عايز اوصل في اسرع وقت. رجعنا على الطريق ووصلنا مدينه تاريفا وخدنا العباره لطنجيه. حسيت ان انا عملت انجاز كبير اول ما وصلت المغرب، بس المغرب ما كانتش هي الهدف كان مدينه مراكش. العامل النفسي بيخش تحتيه حاجات كتير قوي، ويمكن ده اكبر ضرر اي واحد مهاجر او مغترب بيحس بيه. السلبيات كتير، اختار لك منهم واحده وشوف انهي اللي هتوجعك اكتر. ابوك وامك اللي ما بتشوفهمش الا كل سنه مره او كل سنتين مره حسب بقى الظروف، هتعرف تحجز سياره امتى، هتعرف تاخد اجازه من الشغل امتى، وهكذا. اخواتك اللي خطب واللي بيتجوز وانت مش عارف تحضر خطوبتهم ولا جوازهم، واللي منهم بيخلف وعيالهم بتكبر وانت ما بتشوفش العيال، والعيال ما بيعرفوش عنك حاجه وانت ما بتعرفش عنهم حاجه. كل اللي يعرفوه عنك ان ليهم خال او عم عايش بره وبس كده. وعيالك اللي بيكبروا نفس الكلام، ما يعرفوش اي حد، ما يعرفوش غيرك انت وامهم وبس. مزنوق ومحتاج فلوس، اتصرف، مفيش حد هنا يساعدك. لو بتدرس ونجحت او كنت في شغلانه وترقيت افرح مع نفسك، محدش هيفرح معاك. كل فرحه هتعدي عليك مش هتحس بيها كامله. مراتك هتولد هتتبسط، بس مفيش حد حواليك هيحسسك بالفرحه، هتبقى تايه. احساس الوحده اللي ملازمك ده مش هيفرقك. اهلك وعزوتك وناسك اللي انت حاسس دلوقتي ان انت زهقان من البلد وهم حواليك، يوم ما تطلع من البلد هتحس انت زهقان برضه عشان هم مش حواليك. يمكن المعادله ملهاش بالانس، انت عايش وسط اهلك بس البلد مش موفره لك كل حاجه. خرجت بره عايش، البلد موفره لك كل حاجه بس مش وسط اهلك، فانت ولا هنا مرتاح ولا هنا مرتاح. اللي بره عايز يرجع واللي جوه عايز يخرج. المسافه من طنجيه لحد مراكش حوالي 600 كيلو. قلنا هنقطع نص المسافه ونبات الليله في كازابلانكا وتاني يوم نكمل. قضينا ليله جميله في اوتيل في كازابلانكا على البحر، وتاني يوم رجعنا على الطريق، واخيرا وصلنا مراكش.
حجزنا في اوتيل 5 ايام، قضينا يومين من اجمل الايام بنتفسح في مراكش. في تالت يوم بالليل كنا خارجين بنتفسح وجات لي مكالمة على التليفون من صاحبي محمد يسري. استغربت من المكالمة لان احنا على طول مع بعض على الواتساب. رديت عليه وكان بيبكي، افتكرت يمكن في مشكلة عنده ولا حاجة، فقلت له يا ابني في ايه، خير؟ قال لي البقاء لله، امك توفت في حادث عربية. امي توفت وفي خلال 48 ساعة على بال ما عرفت احجز طيران كانت اتغسلت واتدفنت، يعني ماتت وما شفتهاش. ناس بتتولد وناس بتموت وانت بعيد مش قادر تعمل حاجة. انا بقول كفاية كده سلبيات، واشوفكم الفلوج الجاي. السلام عليكم.